السلام عليكم كي دايرين اش اخباركم احبابي كي دايرين نتوما بخير كي دايرين البنات الدراري لاباس عليكم كي دايره الصحه ديالكم الوليدات العائله الاصحاب الاحباب كلشي مزيان كلشي بخير كلشي على ما يرام اش كتعاودوا كيف داير الاجواء عندكم كيف داير الجو عندكم من ناحية الطقس كنتكلم على ناحية الطقس حنا عندنا هنا شوية الشتا شوية برد وشوية جو معتدل الشمس يعني جو زوين كاين الشتا والجو زوين هادشي اللي كاين هاد الايامات هادي كلها Les fidèles de la Chifa, j'espère que vous allez très très bien, que vous êtes en forme, en bonne santé, que tout va bien chez vous, l'école, pour les enfants bien sûr. Et je vous souhaite une bonne continuation et un bon courage. اليوم جينا باش غادي نكملو يعني التتمة ديال الخياطة ديال المخاد. المرة اللي فاتت درنا المخاد بالسلسلة صاوبنا المخدة بالسلسلة هادي هاد السلسلة هادي ركبناها باليد يعني خيطتها باليد ولكن الا بغيت تخيطوها بالماكينة ما كاين حتى مشكل غير انا قلت على حساب البنات اللي ما عندهمش الماكينة كيفاش غادي يخيطوها. Voilà, l'autre fois, on a fait une leçon. Voilà, c'est la leçon de couture. Bien sûr, nous revenons à la leçon de couture. Et l'autre fois, on a fait la fermeture à la main. Pour celles qui n'ont pas de machine à coudre, elles peuvent la faire à la main, la coudre à la main. Aujourd'hui, on va faire bien sûr le coussin. On est toujours sur le coussin. On va le coudre, c'est normal, on va le coudre des trois côtés. Et le côté où il y a la fermeture, on va pas faire de fermeture. On va le coudre. Voilà. اليوم كما كتعرفوا غادي ناخدو المخدة غادي نخيطوها من الجناب هذا وهذا وهذا يعني 3 ديال الجناب. ملي غادي نخيطوها غادي تبقى لينا البلاصة ديال السنسلة. هنا ما غاديش نستعمل السنسلة من المثل. كاينه انا فواحد او كاين واحد شي بلاصة ما فيهاش السوق في المثل او ما كاينش مكازا او بعيد على المحل اللي كاين يبيع هاد السلسله وهاد الشيء المسائل الخياطه بعيد عليه او انا ما بيش ندير كاع السلسله كاع ما بغاش الواحد يدير السلسله غادي يقدر يخيط هذيك المخده باليد كيما هكا. انا غادي نوري لكم دابا كيفاش غادي تتبعوا معايا هاد الطريقه. هاد المخده هادي مخيطه هي بصح هادي مخيطة عندها هاد الوجه هاد اللون هانتوما كتشوفوه هذا التو ديال الطلامط والتو ديال المخاد وهاد الوجه كيما هكذا هذا تا هو ديال الطلامط وديال المخاد. شحال هذا باش خرج في المغرب وكاين حتى هنايا انا شريته هنايا شريته هنايا باري غير انا كنتهلا في الطلامط ونتهلا في المخاد ما كنخسرهمش عزازين عليا غير نتهلا فيهم شويه عليهم ديما كنستفهم ونمسحهم ونقادهم باش ما يتخسروش وكنضرب تيكراس على يديها القسيطه كنضرب على يديها ونقولها ما تخسريش ليا المسند وما تخسريش ليا المخد ما تخسريش ليا الطلامط اطونسيون مني تخسريهم نضربك على يديك. دونك صافي الدراري تا هما الدراري راهما في ديورهم الدراري دونك دابا المسند ديالي هو هذا نتوما تتشوفوه انا خيطو من هنا وخيط ليه هنايا لتحت وخيط ليه هذا فوق
علاش درت انا هاد اللون هنايا وهاد اللون هنا؟ بحال دابا عندي هاد الثوب هذا وما بقاش ليا باش نخيط المسند كله هاد اللون، دونك انا عندي هذا يعني كيمشي مع هاد اللون. نتوما تشوفوا هو هذا الذهبي يمشي مع هاد اللون الذهبي، وجبتو معاه النيشان خيطتو معاه باش يجي زعما الالوانات يكونوا مقادين هكا متساويين، ماشي ندير واحد فواحد اللون هكا واحد فهاد اللون هكا، نحاول باش نجيب الالوان متساويه، فوالا متساويه. Voilà, je disais que moi j'avais acheté ce tissu et j'ai fabriqué, j'ai cousu mes coussins. Et comme il me restait un morceau, donc j'ai rajouté ce tissu-là. Celui-là, ça marche bien avec celui-là. Donc là, il y a le doré, comme vous voyez. Et là aussi, c'est le doré blanc. Ça marche très très bien. Donc là, j'ai fini mon coussin. Disons, c'est le dernier coussin. Il me reste. Je l'ai cousu comme ça. Voilà, je vais faire là, il me reste. J'ai cousu ce côté, le deuxième et puis le troisième. Donc, la couture est finie. J'ai mis mon coussin. Voilà mon coussin. Il est dedans. J'ai plié le côté. C'est sur cela qu'on va faire, disons que je vais faire la fermeture. هاد الجوا هذا خيطو كلشي، درت فيه المخدة هي هادي. دونك دابا بقى لنا هنا البلاصة د السنسلة، انا زعما غادي ندير السنسلة ولكن ما غاديش نديرها، غادي نديرها وما غاديش نديرها. انا عندي دابا سناسل كاينين كاينين كاينين، لكن دابا انا زعما ما عنديش سنسلة. اشنو غادي ندير؟ غادي ناخد كيما وريت لكم ديك المره بحال هذا في une épingle à nourrice. Je vais égaliser les côtés ici, voilà, je serre très très bien et puis je vais mettre mon épingle à nourrice. Voilà. هنا غادي نشد الثوب مزيان وندير الفيليل كيما هكا. هاني شديتو، شفتو خليت واحد شويه هنايا، شفتو يعني بحال بغيت نركب السلسله تماما. غادي نمشي على هاد الطريقه هادي. جو في سويفر لا لين كوم سا كوم سي جو في فير لا فيرميتور. Je plie encore et je plie ce côté premier et puis le deuxième et je tiens mon tissu comme ça. Je vais faire l'aiguille, la grosse aiguille. انا دابا غادي ندير ليبرا. انا زعما عندي غير هادشي اللي عندي هو باش غادي نشد. هانتوما تشدوا باش ما يعجبكم. هنا نشد هنا ونشد هكا ونشد حتى غادي نكمل كلشي هاد الثوب هكا. نزيد هنايا هو نشد الثوب حتى النهاية ديالو. دابا غادي نشد فيه بحال هذا نكمل. Là, je vais faire la pince à nourrice ou bien l'épingle à nourrice. نحاول نقد الثوب مزيان باش يجيني الخياطة تجيني هي هذيك. شوف
تبان لكم كتشوفوها مزيان. واش كتشوفوا مزيان؟ واش كيبان لكم هادشي ولا ما كيبانش؟ ها ها هاني دابا شديتها. دابا شتو مازال غادي نزيد هنايا نقص هنايا باش نجيبها سوا سوا. شفتو راني شديت هاد الجهه هادي، دونك غادي نعاود نزيد نسد هادي، غادي نسدها حتى هي بنفس الطريقه. ندير ليها الابره هنا خليه هنايا. Donc là, j'ai presque fini. Il me reste un tout petit peu ici. Et j'essaie toujours d'égaliser les côtés. Et là, je vais mettre une aiguille encore. Une grosse aiguille. Voilà mon cousin. هذه هي المخدة ديالي. دابا شبرتها مزيان كما ينبغي. ها كما كتشوفوا. دابا شنو غادي ندير؟ دابا غادي ناخذ واحد الابره اللي باش غادي نخيط وندير فيها، غادي ندير ليها الخيط ابيض. هذا على حساب هاد الثوب انا غادي ندير الخيط ابيض باش ما يبانش، باش الا خيطت بيه ما تبانش الخياطه واش هي باليد.